صباح الخير، صباح النور، صباح الحب، صباح الياسمين، صباح كل ما هو جميل، لأحلى متتبعات وغزالات. كنحماق عليكم كاملين كاملين، وبغيت نعطيكم بيزو الوحدة الوحدة، وشكرا لكم على التعاليق ديالكم. وكنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية، وانكم تحققوا كل ما كتمناو. والله يخلي لكم والديكم ووليداتكم، واللي كتمنى شي حاجة الله يحققها ليها، واللي والديها متوفي الله يرحمهم، واللي يا ربي اللي كتبغي شي حاجه، واللي في نفسيتها شي حاجه كنتمنى من الله يحققها ليها في هذا النهار. بغيت نشارك معكم البنات اليوم هذا النهار. صراحه انا من الناس اللي كنحتفل بهذا اولا كنحاول نستغل اي نهار كيبان ليا فيه هكا ديال عيد الحب، عيد الام، عيد اي عيد. كنحاول انني هكا نخلق فيه جو ونغير فيه الجو البنات. اكيد انا ما كنامنش بزاف ديال الحوايج، هادشي ديال البدع وداك الشيء، ولكن غير كنحاول البنات نخرج من داك الروتين ديال الشقا، ديال الملل اللي كان ندوزو بها هكا كل نهار. وكنحاول انني ندير شي حاجه مغايره ليا والزوج ديالي البنات. ما نكذبش عليكم، انا ديما في هاد المناسبات كتلقاوني انا السباقه. كنعاود ناكد، ماشي كنامن راه النيه ابلغ من العمل، وانما غير كنحاول البنات انا نخرج من داك الروتين الصراحه. وبما انه في هاد الايام كيكون كل شيء الحمد لله متوفر، داكشي علاش انا كنستغل الفرصه وكنقول علاش لا ما نغيرش الجو انا وبنتي، او لا انا ووالديا، او لا انا وخوتي. المهم بغيت نشارك معكم غير بعض المشتريات. كتشوفوها البنات، هاد انواع ديال الشوكولا راه دارهم بيم. صراحه اثمنه جد مناسبه، ما كنتش غاده على اساس هاد الشوكولا. غير دابا نضت في الصباح، كان هنايا اليوم الأحد في الصباح، ودابا راني كنمونطي معكم الفيديو يوم الاثنين. صافي مشيت انا وراجلي البيم على وديت المعطر ديال الجو اللي كانوا دايرين لي بروموسيون. صافي وبان لي هاد الشوكولا، قلت لراجلي والو، انا صراحه ما نكذبش عليكم البنات انا من عشاق الشوكولا. المهم لقيتهم دايرين بروموسيون في هاد الشكلاط تقريبا. المهم ما عقلتش على الاثمنه بالضبط، او بغيت هنا نشارك معكم هاد المعطر راه دايرين فيه بروموسيون. ثلاثه عفوا جوج ب20 درهم. اويلي انا مالي دخت جوج ب30 درهم. قلت لكم البنات جوج ب30 درهم. الصراحه زوين. عندكم هذاك ديال العنبر احسن من العود، يعني داك ديال العود نفضل انا نحطو هكا في الطواليت، نرشو هكا في الطواليت اعزكم الله. اما هذاك ديال العنبر البنات الصراحه زويون، ترشو هكا في الدار. وهذا هو المعطر الجو. داك النهار البنات قالوا لي بزاف ما وريتيش ما وريتيش هو هذا البنات. هذا هو اللي كنت خديت من عند داك السيده اللي كتبيع مواد التنظيف ب20 درهم. والله يا البنات ريحته كي دايره كتحمق فحال تقولوا شعلت عود القماري في الدار. مهم بعد ما ساليت وجمعت هكا، حاولت ندير غير شي ديكور بسيط هكا في غرفة النوم. داك الشيء خفيف ظريف البنات، باش ماشي نبغي نجمع، يعني نبغي نجمع نوحل. ما بغيتش البنات ندير داك الشيء اللي كيكون فيه الفراتات وداك كثرة هذاك اللي كيكونوا هكا بغيون. داك الشيء الصراحه حاولت زوقت ولكن حاولت ندير داك الشيء اللي فاش نسالي يسالي هاد النهير ما تبقاش لختكم تماره. راني كنضرب ونقيس شكون بحالي البنات؟ واخا كنبغي ندير عصفورين بحجر واحد. بغيت غير نشارك معكم الطريقه كيفاش زينت داكشي بسيط وخفيف ظريف، والحمد لله البنات. فاش غنحاول غدا نحاول نجمع معكم الروينه وداكشي وغتشوفوا، يعني داكشي خفيف ظريف كيف ما شفتوا البنات. درت هكا وشريت هذوك نفاخات، راه كنت شاركت معكم في الاول. داكشي اللي قبل الشكلاط راه كنت خديتوها البنات من درب عمر. داكشي عندهم زويون الصراحه. اي حاجه كتخص داكشي عيد الحب ولا اي حاجه بغيتو ديروا هكا داك بيفي دو نيسونس، بغيتو ديروا اللي بغات دير شي سبوعه ولا شي حاجه. صراحه داكشي غزال في درب عمر واثمنه جد مناسبه. كنت خديتها البنات هذاك البالونات خديتهم بدرهم ونص، هذوك ديال شكل قليبات. والاخرين هذوك البيضين اللي فيهم على شكل دويورات تقلي. الصراحه البنات كنت خايداهم تقريبا شحال هذا، خديت باكيه كبيره والله ما عقلت بشحال. ودزت هنايا نشارك معكم داك المملحات ان شاء الله اللي بغيت نقدم اليوم في العشاء اللي غادي ندير ان شاء الله. اولاد الوليمه
اللي غادي ندير ان شاء الله البنات، كيف ما كتشوفوا غندير معكم البنات داكشي اللي ساهل. عرفتي يا البنات، قسما بالله هادشي ما عادش بديت فيه مع تقريبا مع جويه داك 4:30 عاد بديت انا في التحضيرات وداكشي. ما نكذبش عليكم، كنت خرجت انا وراجلي قضيت بزاف ديال الحوايج، حتى جيت عاد بديت قلت والو اختكم ما مزاقلاش. قال لي راجلي غنجيب حليوه وهذه، قلت ليه لا، قلت ليه الحلوه انا بغيت نشاركها مع البنات، واخا الصراحه البنات مهمه، انا فاش غنمشي غنهضر لكم عليها. بالنسبه للمملحات راه درت داكشي ساهل ماهل، داكشي يوجد في 10 ديال الدقائق. كيف ما شفتوا خديت هذاك الخبز ديال طاكوس، صافي قطعته بهذاك الاطار اللي كيكون داير. يمكن لكم صافي والله العظيم يمكن لكم نتوما ديروا شكل قليب، اي شكل بغيتو يمكن لكم ديروه. صافي خديته دهنت بهذاك الجبن، نتوما دهنوا بالجبن، دهنوا بالمايونيز، دهنوا باش ما بغيتو، وعمرتهم بهذاك الطون بمطيشه. صافي وسديت بهذوك هذوك المقيبطات على شكل قليب كيف ما كتشوفوا. داكشي خفيف ظريف. هاد المقيبطات راه كنت شاريه تقريبا، راه كتاخذوا باكيه ولا ما على ما اظن بشي 25 درهم نضربهم. الصراحه انا خيداهم هكا، خيده باكيه وكدي ليا ما شاء الله، راه خيده دابا علين شي عام هكاك، وراه كندير منها وباقا عندي. راكم عارفين البنات يعني ماشي كنستعملوا هاد القليبات وهاد الشيء ديما. وبالنسبه لهاد الشيء اللي وريتكم، هاد الاساسي هو هاد الخبز مثلا ديال طاكوس. وانتم يمكن لكم تعمروا باش ما بغيتوا الطون الماء اللي بمطيشه ولا بلا بمطيشه، يمكن لكم تشحروا هكايا غير شويه ديال لاداند وديروه مع المايونيز وتعمروا به، وديروا معاه شويه عطريه شاورما، اي حاجه البنات يمكن لكم تستعملوها. انا كنعطيكم غير افكار وانتم زيدوا من راسكم ان شاء الله. من هنا للقدام الا درت هكا كانت عندي شي عراضه ولا شي حاجه ان شاء الله، وهذه ولا كنت غندير ان شاء الله عاوتاني شي نهار شي احتفال خاص ولا كذا، راني نشارك معكم عاوتاني اشكال اخرين. المهم كيف ما شفتوا هنايا درت داك الخبز ديال سميتو ديال طاكوس. هذا الخبز ديال طاكوس هو الاساسي في هذا الشيء، حيت كيسهل البنات وسهل داكشي لا طياب لا والو. الخبز ديال طاكوس كيف ما غتشوفوا دهنته بهذاك الجبن، اكيد ديك السطله راه غنيه على التعريف، ودرت هذاك دهنت فيه ماء الوسط شرائح، ودرت شرائح ديال الفرماج ديال الساندويتش. صافي ودورت مزيان وشديت هنايا داك السوريمي. غادي نقطعو كيف ما غتشوفوا، غادي نقطعو على شكل هكا طولي، وغادي ناخذ الزيتون داكشي بسيط خفيف ظريف. نتوما يمكن لكم ديروا السوريمي، يمكن لكم ديروا الجبن، يمكن لكم ديروا المورتاديلا، يمكن لكم ديروا الزيتون اسود، الزيتون الاحمر. انا درت هنا داكشي اللي متوفر عندي هو اللي خدمت به. غادي ناخذ هذاك لي بيك هكا، العويدات راكم عارفينهم يعني، هادو راه تما معروفين، كاين الشكال والانواع، كاين القليبات، هاد الدويورات، هاد اللوينات كيف ما كتشوفوا البنات. صافي حاولت ندير هكايا، درت وحيده الزيتونه بالعظم، ودرت شويه ديال السوريمي، وخديت هذاك سميتو الخبز ديال طاكوس اللي عمرت، وغادي نقطع على هذا الشكل. كيجي واحد المنيضر زوين البنات، كيجي هكا مدور على شكل حلزون، وفيه هكا كتبان لكم العماره في الجنب، يعني داكشي ساهل ماهل. كيف ما كتشوفوا هنايا غرست هذاك لي بيك، وفي الاخر جاوني ما عجبنيش، وانا نقص من هذيك العويدات حيت طوال طوال، قلت علاش لا ما نقش منهم باش يدخلوا ليا مزيان وداكشي. المهم كيف ما كتشوفوا البنات، كنتمنى ان الفكره تنال الاعجاب ديالكم. هنايا راني خديتها نتوما كنوريكم، شوفوا غير بالعقل كلشي تحل، كلشي تقعد، كلشي يجي ان شاء الله متيول ومصيب. غير زعما البنات حاولوا هكا مره. انا يا لاله اللي ما كتبغيش تحتفل بعيد الحب، حنا عفيناكم يا لاله من عيد الحب لا غير مرة الإنسان يخرج من داك الروتين ويفرح وليداته، يفرح والديه، علاش لا، يفرحوا الخوت مع بعضياتهم، ماشي بالضروري الأزواج. عطا الله راه الحب ما بين الوالدين، ما بين الوليدات، ما بين الحمد لله كل شيء. يمكن يعني يحتفل يعني بهاد المناسبة، أو لا من غير هاد المناسبة. اللي ما كتآمنش بهاد الشيء البنات من غير هاد المناسبة يا لاله غادي ديري هاد الشيء اللي قلت لك. والله يا البنات كيف ما قلت لكم في واحد الوقت اللي هو وجيز، زعما نعاودش لكم تبارك الله عليا وخلاص
كيف ما شفتوا البنات درت هنايا، خديت عاوتاني هذاك الخبز ديال الطاكوس، وخديت هذاك الشرائح اللي بقاو ليا ديال دانت فيمي، درت طبقه ديال هذاك شرائح دانت فيمي، درت فوق منه داك الدواويره اللي انا كنقطع ديال اللي قطعت معاكم ديال الخبز صافي. وغادي ندهن بصوص طاكوس. انا تما درت صوص برجر اللي كتكون حلوه على وديت بنتي حتى لاكلات معانا ما تجيش حاره، اللي هكا ولادها اولا اللي هي غتاكل غير هي والزوج ديالها ديروا الصراحه بداك صوص الجيريان حتى هي كتجي زوينه، داك الحروره مع داك دانت فيمي كتجي يا سلام. وصافي عاوتاني شديت بهذوك لي بيك اولا هذوك المقيبطات صافي، وغادي يعني نكمل حتى عفوا ما عرفتش اش كنت غنقول تلفت. دابا البنات انا كنمونطي معاكم وكاينين شي دراري هنايا في الزنقه كيلعبوا واش الكره اولا شي حاجه صافي كيتلفوني، غير كنبدا نسجل هكا صافي كيبداو يهضروا كنتخربق ما كنعرفش نقول، غير قبلوا على اختكم وصافي. وحيت بزاف البنات قال لي كتغبري علينا. البنات راني كاع ما كنغبر، كندير فيديو غير نهار نهار لا، راني ما كنغبرش ان شاء الله. انا نحاول يا لاله نولي نحط لكم فيديو كل نهار. انا اليوم غنحط هذا واليوم الاثنين حاولت انني صورت معاكم جمعت روينتي وشاركت معاكم نهاري كيفاش داز، ان شاء الله كنتمنى يعجبكم. وغدا نحاول نمونطيه لكم ونحطه ونصور عاوتاني غدا الفيديو. وليت البنات كنشارك معاكم فيديوهاتي يعني نهاري كيفاش كيدوز. يلا قبلوا على اختكم وعندكم دوز تقول لي فيديوهاتك حماضو حماضو. رتوما اللي بغيتوني نطلع عليكم. مهم كيف ما شفتوا داك الطبق ديال المملحات قدمته على داك الشكل. وهنايا غادي ندوز نشارك معاكم واحد مولاتي الجينواز يا لاله المبتدئه المخموجه اللي عمرها دخلت الكوزينه واللي عمرها صوبت حتى الكيكه غتتصوب لاله. هاد الجينواز راه كتجي سهله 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 سهله، ما سهل منها ما كاين. غير هي انا هاد الكميه البنات الا كنتو غديروا شي حلوه اللي هي كبيره بلاتي نقول لكم مقادير عاد نهضروا، غتحتاجوا لاله واحد جوج بيضات كاملين، غادي تجهزوا الخلاط الكهربائي اولا المولينكس، غادي ديروا واحد جوج بيضات، غادي ديروا كاس ديال السنيده، وغادي تخلطوا مزيان مزيان حتى يتخلط لكم هذاك البيض يولي زعما هكا شكلو شويه ابيض غادي للبياض صافي. غتخلطوا مزيان مزيان هذاك البيض كيف ما كتشوفوا البنات، غير جربوها كتجي ناجحه من اول مره. صافي داك البيض والسنيده ملي خلطتهم مزيان غادي نزيد واحد الكاس ديال الزيت، الكاس ديال الزيت، وغادي نزيد معاه واحد الفانيلا اولا السكر فاني، وغادي نعاود نخلط مزيان مزيان كيف ما غتشوفوني البنات. صافي بعد ما خلطت غادي ناخذ واحد 6 المعالق ديال الاخر 6 المعالق ديال الدقيق ديال الفورس، 6 المعالق بالحساب. الا كنتو غادي تزيدوا مثلا بغيتو ديروا الجينواز هكا بنكهه الكاكاو غديروا غير 5 المعالق ديال الدقيق ووحده كاكاو. انا هنا بغيتها غير بنكهه الفاني، درت 6 المعالق ديال الدقيق وخماره وحده ديال الحلوى. وغادي نعاود نخلط مزيان مزيان كيف ما كتشوفوا البنات. وغادي ناخذ واحد اللاطه اللي كتدخل الفرن هكا كتكون مستطيله اولا دايره، المهم لاطه اللي تكون شويه كبيره كيف ما كتشوفوا. انا ديجا شاركت معكم فراني يعني اللاطه ديال فراني راه باين. صافي غادي نفرش عليها ورق الزبده اولا بابي سيلفيغيزي، الا بغيتو دهنوه الا كان عندكم نوعيه جيده ديال هاد ورق المطبخ بلا ما تدهنوه. صافي غادي نسرح عليه ديك الجينوازه اولا العجين، تسرحوا بالمعلقه، تعاملوا معاها كيف ما بغيتوا، سرحوا بالمعلقه حتى تعمروا الجناب كاملين البنات كيف ما كتشوفوا. صافي وغادي تدخلوها للفرن، ردوا معاها البنه البنات. راني غير سهيت عليها غير شويه لقيتها تحمرات لي من التحت عليه تحرق تصير بلاص كطيب. هنا غندوز نشارك معكم البنات الطريقه ديالي في الكريمه. عرفتي كيفاش كتجي واعره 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 كتجي رائعه يا البنات، غير جربوها ما غاديش تندموا. اول حاجه عندي نص لتر ديال الحليب، زدت معاه عندي 100 غرام ديال السنيده. داك 100 غرام ديال السنيده شديت شويه منها زدته مع الحليب، نص لتر ديال الحليب زدت معاه شويه ديال السنيده، 100 غرام ديال السنيده درت شويه مع الحليب ودرته يفيض يعني داك الحليب يسخن. شديت الكميه الاخرى من داك 100 غرام زدتها مع 4 البيضات، درت 4 البيضات، زدت عليهم 50 غرام ديال النشا
وزدت معاهم داكشي اللي بقى ليا في السنيده. كنتمنى تفهموني يا البنات. عندي 4 البيضات، 50 غرام ديال النشا، والسنيده 100 غرام. ديك 100 غرام غنديرها كامله، غير شويه غنقصو وغادي نزيدو مع السيترو ديال الحليب، وغادي نحط هذاك السيترو ديال الحليب حتى يفيض معايا. صافي بعد ما خلطت داك 4 البيضات، ماشي كاملين، صفر البيض ماشي البيض كامل، هذاك 4 صفر البيض خلطته مع داك الشيء. غادي نزيد عليه داك الحليب اللي ديجا فاض ليا، غادي نزيد هذاك الحليب مع داك 4 صفار البيض مع السنيده مع 50 غرام ديال المايزينا، وغادي نحرك مزيان مزيان كيف ما كتشوفوها البنات. غادي نرجع كلشي للبوطه وغادي نحرك نحرك نحرك. كنتمنى تفهموني وجربوها، كتجي واو يا سلام، كتجي رائعه. غادي نبقى نحرك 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 كيف ما كتشوفوها البنات، باش ما يتعقدش ليا داك مايزينا مع الحليب، زعما باش ما يتكتلو ما يتشكلوش ليا هكا كتل. غادي ناخذ عندي تما 200 غرام ديال الزبده، 200 غرام ديال الزبده غنخلي 150 غرام على جانب. وغادي ناخذ هذاك 50 غرام ديال الزبده غادي نزيدها على داك سميتو اش كيقولوا ليه، على داك الكريمه اللي انا صوبت وهي سخونه. 50 غرام زدتها على الكريمه وهي سخونه كيف ما كتشوفوا. غادي نخلط مزيان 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 هذاك الزبده مع الكريمه حتى تخلط مزيان. صافي تجانس ليا. وغادي ناخذ واحد الاناء غادي نخوي فيه هذيك الكريمه، وغادي نغلف بالسلوفان ونشد السلوفان ونورك عليه مزيان مزيان باش ما تشكلش ليا داك الطبقه الفوق، باش ما تكرمش ليا من الفوق. داك السلوفان غنلصقوا على داك الكريمه. صافي وغادي ندخلها البنات للثلاجه حتى تقريبا ماشي تبرد ليا بزاف وانما تدفى معايا، يعني تولي عندي هاد الكريم باتيسير تولي دافيه معايا. صافي غادي نعاود نجبدها من الثلاجه. هذه البنات راها كريم باتيسير. دابا غتولي الكريم موسلين. ملي غادي نديروا ليها الطريقه كتولي سميتها الكريم موسلين. هاد الطريقه هي غناخذ تقريبا قلت لكم كويله 200 غرام ديال الزبده. غادي ناخذ 50 غرام راه درتها معاها وهي سخونه، وغتبقى ليا هنايا 150 غرام ديال الزبده. غادي نطربها مزيان مزيان كيف ما شفتوا. بعد ما طربت هذيك الزبده معايا تكون بحراره المطبخ، ما تكونش ديجا قبل. غادي نعاود نزيد عليها هذيك الكريم باتيسير اللي انا صوبت اولا الكريمه اللي كنا حطينا في الثلاجه طفات معنا شويه. وغادي نبقى نحرك نخلط تقريبا جهد شي 5 حتى ل 10 ديال الدقائق. وانا كنخلط في هذيك الكريم باتيسير اللي صايبت قبل معاكم مع هذاك 150 غرام ديال الزبده. كنتمنى البنات يكون واضح لكم. شوفوا كيفاش كتجي، عرفتي يا البنات كتجي لذيذه واعره. هاد الكريم موسلين كتجي ولا اروع، كتحمق. راه فيا البنات ما نشارك معكم هكا الحلوه هكا الكريم شونتي اولا هذه، ولكن انا قصدت انني واخا الصراحه فات الحال قصدت انني نشارك معكم هاد الطريقه حيت كتجي لذيذه، كتجي الحلوه في حال ديال صحاب الباتيسري. واخا البنات ما نكذبش عليكم المونتاج درتو معكم على قد الحال بحكم ما عنديش الوقت، وان شاء الله نحاول شي نهار في شي فيديو نشارك معكم حلوه على حقه وطريقه هنيت. وهاد الحلوه البنات راه للمبتدئات، وانا واخا كنت غير كنزرب وقلت والو غنشاركها مع البنات باش كل وحده تولي تنوض تصوب حلوه راه ساهله. بالنسبه لهنا البنات هاد الجينواز نورمالمون فاش كنت كنبغي ندير شي حلوه هكا شويه كبيره راني كندير تقريبا 2 من هاد الجينواز، يعني كندير 2 منها انا حيت هنا غندير غير وحده صغيره. درت صافي جينواز وحده غادي نقسمها على يعني غنقاد بها كلشي. وراك شفتوا ساهله. هنايا كيف ما وريتكم البنات راني غفلت عليها غير شويه، كنت كنصاوب معكم في الكريم وغفلت عليها شويه وشفتوها راه لصقات ليا، ولكن ماشي مشكل غنكرطها مزيان من التحت وغادا نديرها. وما تخافوش البنات انا كنحاول نوريكم الفيديو بكل شيء ديالو بجميع لي زيتاب، ما بغيتش نزرب لكم على شي حاجه باش تشوفوا ان ساهل كل شيء على هذا الاطار. يعني هذا السيركل اللي انا دايره راه كل شيء عليه
زعما هو اللي كيخليكم تحكموا في الحلوى، ما عندكم مناش تخافوا، وان شاء الله غطلع لكم كلشي زوين. غير هي اللي نصحكم البنات، الحلوى هاد المونتاج اللي انا غادي ندير دابا كتبغي انها تبات ليله اولا على الاقل من الصباح حتى العشيه. انا هنا يعني راه كيف ما كتشوفوا راه كنت شاركت، يعني بديت في الحلوى راه ظلام الحال، راه كيف ما كتشوفوا يعني راه الحال ماشي بحال الاول، يعني راه ظلام الحال. بديت فيها صافي كان خاصني اون فوا نمونطيها، نزيد عليها الاخر لاموس، نزيد عليها كلشي، صافي ما كانش بامكاني انني نتسنى، يعني داكشي سيغ بلاص. المهم شديت هذاك الاطار، قسمت سميتو الجينواز ديالي على جوج دوائر، واللي شاط ليا حطيته، يعني راه كنشارك معكم كلشي. هنايا خديت واحد الكاس ديال الماء وزدت فيه واحد الفانيلا وخلطت مزيان هو باش غنسقي الجينواز. كانت عندكم مناضه سقيو بها، كانت عندكم عصير سقيو به، كانت عندكم سيرو ديال شي حاجه سقيو به، ماشي مشكله البنات. ما تخافوش من الحلوى، اللي ما كتزعمش على حلوه لاكريم، انا اليوم جبت لك اسهل طريقه وشاركت معكم داكشي بالزربه السرفر. كيف ما كتشوفوا البنات، انا حاولت هنايا نزيد فيها شويه ديال الفريز، عندي الفريز قلت علاش لا ما نزيدوش. نتوما زيدوا كركاع، ما تزيدوا والو، لا بغيتو ما تزيدوا والو ما تزيدوا والو. عندكم شي بسكوي زيدوا، انا راه بقيت قلت غنشارك مع البنات داكشي اللي كندير كيف ما هو. الحمد لله كنتمنى ان النتيجه تنال الاعجاب ديالكم. المهم كيف ما شفتوا عمرت بالكريمه وزدت شويه ديال الفريز وعاود زدت الطبقه الاخرى. واخا تهرست ليا راه كتشوفوا، يعني ما تخافوش منها، غادي تعاودوا تسقيو. حيت البنات هاد الاطار وديجا يعني نتوما غتحطوا الجينواز، غتحطوا عليه الكريمه، ما كتبقى حتى شي حاجه تبان. ياك ما كيحسب لكم في الباتيسري كيبقاو داكشي، راه هادشي اللي كنوريكم هو اللي كاين. يعني هما كيديروا مقادير اخرين، ولكن راه نفس الطريقه، راه كيبقاو يزيدوا هذه تهرست هذه تقادت، ولكن داكشي راه كلشي على البنه وكلشي على الديكور في الاخر. واخا كنعاود ناكد البنات، مونطيوها بالليل حتى الصباح عاده، يعني ماشي بالليل زعما بنهار قبل تبات في الثلاجه حتى تجمع مزيان هاد الكريمه، عاده باش ديروا ليها هذاك الكلاصاج اولا مهم داكشي اللي بغيتو تذوقوا به. المهم الطبقه الثانيه كيف ما شفتوا هضرت بزاف، ولكن سمحوا لي سخفت كنحاول نوصل لكم المعلومه. الطبقه الثانيه كيف ما كتشوفوا البنات، حاولت هنا خديت هذاك بريك بسكوي بريك، نتوما ديروا اللي بغيتو، الشكلاط كنعاود الكركاع الفندق اللي بغيتو. صافي غادي نفردتو مزيان الوسط باش هكا ملي تبدا ناكل فيها تجيني فيها ديك الطبقات وتجي هكا من الوسط، يعني هكا المذاق مختلف، يعني الميلونج ديال الفريز ديال هادي يجي شويه مختلف. كيف ما شفتوا فرتتو هكا مزيان بايدي وكنزرب، وهنا غنشد داك البقايا اللي بقات ليا ديال الجينواز وغادي نقادها الفوق. وبس زوينه البنات هاد الجينواز كتحكموا فيها كيف ما بغيتو، كيف ما كتشوفوا انا كندير، كنقسم وكنقاد، كنمونطي داكشي عشوائي، يعني ماشي مشكل. غديروا ديك الدوائر وداك الشيء الاخر بقاو غير تزيدوا في الجنب حتى تعمروا الاطار صافي. والطبقه الاخرى غادي نعاود نزيد فيها داك الكريم موسلين وغادي نقاد كيف ما كتشوفوا. ما تخلعكمش البنات. كنحاول نوريكم داكشي مبسط، يعني اللي اول مره غادي دير الحلوى دير نفس الطريقه ديالي، وان شاء الله الا كيهمكم الامر نحاول نشارك معكم شي وحده هكا بالكريم شونتي، يعني بالطريقه الاخرى اللي انا كنعتمد حتى هي زوينه. هذه حاولت نشارك معكم داكشي بسيط خفيف ظريف. المهم كيف ما شفتوا قاديت هداكشي مزيان مزيان. نورمالمون ملي خاصها تقاد هكا خاصها تبات بالاطار ديالها الليله كامله البنات باش ما تصعبش عليكم هكا في المونتاج ديالها. ولكن ما نكذبش عليكم انا كان خاصني ضروري نزرب حيت الليل. المهم هنا دزت البنات، حاولت ندير هكا سباكيتي، كنت غنشارك معكم الطريقه، ولكن البنات جاني فات عليا الحال. هاد السباكيتي بالمحار البنات كيجيو ولدادين بالمحار، يعني بداك ديك الكحوليه اللي كتكون في الاخر كيقولوا ليه يا ويلي في الكالامار. هادوك راه كيديروا بهم هاد لي بات، صراحه كتجي زوينه. هنا غادي ندوز نشارك معكم واحد الكلاصاج حتى هو ناجح من اول مره وبمقادير بسيطه. عندي كاس ونص ديال الماء، عندي كاس ديال السنيده، عندي كاس ديال الحليب غبرانيدو، وعندي نص كاس ديال
دقيق كلاصي، يعني الدقيق خاص بالحلويات، وعندي نكهه الفريز، وعندي ملون احمر. غادي ناخذ اول حاجه، غادي نديرو كاس ونص ديال الماء. داك الكاس اللي عبرت به الماء هو اللي غنعبرو به الحليب والسنيده والاخر ولا الدقيق السبيسيال. غادي ناخذ هذاك الكاس ونص ديال الماء، غادي نزيد عليهم السنيده ونزيد عليهم الدقيق ونشعل عليهم ونخلطهم مزيان مزيان في الخلاط الكهربائي. وداك نيدو حكا البنات الكاس ديال نيدو صافي غادي نخلط مزيان مزيان في الخلاط الكهربائي، وغادي نحطهم على النار وغادي نبقى نحرك. ما تنساوش البنات تحطوهم فوق البوطه مع التحريك، حركوهم مزيان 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 كيف ما كتشوفوا. بعد ما غادي يعقد معاكم غادي ناخذ واحد الصفايه وغادي نصفيه هذاك الخليط باش هكا كانت فيه شي تكتلات ولا شي حاجه تبقى في الصفايه. وغادي نعاود نقول لكم البنات الا عقد معكم الخليط زيدوا غير الماء بارد، غتزيدوا الماء بارد وتعاودوا تخلطوا راه كيطلق ماشي مشكل. انا هنا راه حتى بديت هكا كنصفيو داكشي وبان لي عقاد معايا، زدت مع تقريبا نص كاس ديال الماء بارد ماشي مشكل. ما تخافوش من هذا الكلاصاج، كيجي زوين وناجح 100% وساهل. صافي غادي ناخذ الكميه تقريبا غناخذ غير واحد شويه في واحد الزلافه، غادي نزيد فيه داك الملون الاحمر وغادي نزيد فيه نكهه ديال الفريز اولا الفرومبواز. الا بغيتو نتوما ديروا نكهه البرتقال وديروا اللون الملون في البرتقالي، بغيتو ديروا في الصفار نكهه الحامض، مهم ديروا اللي بغيتو. انا بما انه عيد الحب راكم شفتوا درت نكهه الفريز والملون احمر باش يعطيني اللون احمر. صافي وغادي نزيد كنعاود ناكد البنات ما تخافوش من هاد الكلاصاج. غايبه لكم عقاد زيدوا غير الماء بارد وحركوا، راه كيصدق ناجح 100% وساهل. كاس ديال السنيده، كاس ديال الحليب غبره، كاس ونص ديال الماء، نص كاس ديال الدقيق سبيسيال ديال الحلويات الملون، داكشي ساهل مال يعني كل شيء يعني في متناول الجميع. غير هي البنات كنعاود ناكد الا باتت باتت الحلوه وشدات قبطات ليا في راسها كنت غنتحكم فيها اكثر واكثر، وكانت غتجي في المنظر ولا اروع كيف ما كندير الصراحه ديما. دابا بحكم الوقت كيف ما كتشوفوا راه ظلم الحال وداكشي راه كيف ما كتشوفوا يعني حاولت تزرب الحلوه راه دخلتها ما كاملاش 5 دقائق، درت عليها الناباج درتو دافي ماشي تا خليتو تبرد شويه، ما خليتوش تبرد يعني درتو دافي كيف ما كتشوفوها البنات. على هذا الشكل غتقادوه وتحطوها نورمالمون. فاش كديروا هذا راه خاصكم يبقى على الاقل ساعتين عاد باش يتقدم هكا بين ما يجرمد يعني يقصاح. انا راني قدمتوها البنات ديك الساعه ما تعطلتش، ولكن الحمد لله والشكر لله. كنتمنى ان شاء الله النتيجه ديال الحلوه ديالي تعجبكم. وقدمت سميتو هكا زوقت بهذا الشكل، درت المخيدات في الاحمر هكا غيرتهم، ودرت واحد شويه ديال لي بات بشويه ديال الكوكياج وداكشي اللي كنت شاركت معكم تقديته والشميعات، ودرت المملحات على داك الشكل. كنتمنى البنات تعجبكم طريقتي في التقديم، وكنتمنى ان شاء الله ينال الفيديو الاعجاب ديالكم. وما تنساونيش من لي لايك وسبسكرايب، واللي كيعجبكم بحال هاد لي فيديو وبغيتوني نشارك معكم حلويات ان شاء الله من هنا لقدام يكونوا في المتناول وساهلين وبساطين بحال هاد الشيء. مملحات اي حاجه البنات ان شاء الله نشاركها معكم. كيف ما كتشوفوا زوقت الحليوه ديالي على هاد الشكل. كنعاود ناكد البنات هنا راه حطيتها يعني غير تقريبا درتها في الثلاجه غير شي 15 دقيقه وجبدتها. هي نورمالمون كنا بقات باتت والغد لي عادت مونطات وعاودت بردت عاد زوقتها كانت غتكون احسن واحسن. كنتمنى ان شاء الله تقبلوا عليا، وشكرا لكم. نخليكم مع النهايه ديال الفيديو، وراه غادي نشارك معكم ان شاء الله في النهايه ديال الفيديو كيفاش كتجي الحلوه د لاكريم من الوسط. شكرا.